هذاك اللي واقف على الحيط. شوفوا شوفوا. دريس اللي واقف على الحيط. احنا مازال كنختاروا. ها انتم البنات، شوفوا هذا السرد ياك، هنا برا ونشوفوه مزيان في الضوء ان شاء الله. ها انتم البنات، شوفوا راه سردي هذا. والله في جداد الله. شوفوا معايا، انا نقول لكم الثمن. شحال الثمن ديال البنات؟ 5000 درهم الثمن ديالنا. ها انتم البنات، 5000 كما قلت لكم البنات. هذاك هو اللي عجبني. قال لنا 5000 درهم، حنا عطيناه 4000 درهم باقيين. كان البنات ها هو اللي عجبني، غزال تبارك الله. حتى هذا راه سردي وبرقي في نفس الوقت، كاين الخير. ها تبارك الله المليح، ما نقولش لكم المليح موجود موجود موجود. ها الحولي اللي بغيت، ها هو شفتوه، ها هو فين طلع. كي جاكم البنات؟ هو هذا اللي عجبني، كنتمنى ناخذو ان شاء الله في تيسيرة الله. لا مكتاب ليا في رزقي راه غنديه. هذا ما كان. شوفوا تبارك الله، شفتوه. المهم راه كاين الخير وكاين ما يدار. اجيو عنده راه فني الحواله ما شاء الله. انا بعدا عجبوني ما شاء الله، اللهم بارك. اجي اللي بغى يشري المليح يجي عندهم. راشد زعيم. سميتك؟ رشيد، تعاونية نور السلام. مرحبا بكم. انتم سمعتوا تعاونيات دار السلام. نور السلام. نور نور السلام كاينه في البراشوه ياك؟ كاين كسكسو، كاين توابل. ها انتم مرحبا بكم عند هذا السيد. كاين الحواله، كاين الكسكسو الخماسي، الكسكسو ديال القمح، العطريه الجميع ديالها. مرحبا بكم. وغير خديتو جائزة ما شاء الله، الجائزة الذهبية والفضيه ما شاء الله. الرباط غير ب 60 كيلومتر. مرحبا بكم عند هذا السيد ما شاء الله، غزال الله يجعل البركة. ضرب الضو هنايا خاصو يخرج. ها انتم البنات تبارك الله، ها انتم ها السيد اللي خدينا من عنده. مرحبا بكم. راه المليح ما تيبقاش البنات، سارعوا سارعوا. ها انتم كيوريكم انه سنانة الحليب. ها انتم تبارك الله ورا العلف غزال. اجيو البنات راه باقي عندهم الخير والخمير. اجيو تقداو شي حاجة نقية وزوينه لهكا العيد، وارتاحي مع راسك. خليه هنا عندهم في الكوري حتى يقرب العيد وديه ان شاء الله وتاكلوه بالهنا ان شاء الله. مرحبا بكم البنات. الصحة. يا هذاك الشيء اللي كاين اختيتي.